اربحوا دراهم ونقصوا عليكم المصروف تاع رمضان مع les promos اللي راهي دايرتهم l'application تمتم. تمتم راهي دايرت لكم داخل l'application ديالها une grande liste de produits en promo اللي كي تشريوهم عند ال supérette راح تربحوا عليهم دراهم. ما عليكم غير تدخلوا l'application تمتم، تروحوا la section promo باش تشوفوا كامل هاد les produits وتشريوهم من عند n'importe quelle supérette تخيروها نتوما. كي مدولكم ticket caisse صوروه ب l'application، كي تفاليدا ticket يلحقوكم دراهم داخل ال compte ديالكم في l'application. تقدروا تستعملوا دراهم داخل l'application تمتم باش تفليكسيو، تخلصوا الانترنت، la facture تاع سونلغاز، تقدروا même تقضيو بهم ويلحقكم القضيان لباب الدار. اذا عندكم des questions كونتاكتيونا sur فيسبوك، انستغرام ولا واتساب.